إذا متابعينا الأعزاء، الانطلاقات تستمر مع انطلاقة شوطنا العاشر في هذا الصباح الجميل لانطلاقات القعدان ومسافة 1500 متر. أبدأ مع المركز الأول ومع أول الانطلاقات وأول التحديات في هذه اللحظات. يتقدم قرناس سعد بن سليم البلوي، ولكن انطلق وتسلل شعار الذيب سامي بن سعود الحويطي. يقدم لنا انطلاقات شعاره مع المركز الأول راعي شوق. المركز الثاني يتابع أحمد بن لافي بن فالح البلوي. يقدم لنا حرب قادما في المركز الثاني. المركز الثالث يتابع سعد بن سليم البلوي. يقدم لنا قرناس. المركز الرابع شعاري وهج وشعار الماهر. يقدم لنا الباهر عيد بن عواد الحمر البلوي. قادما ابو نايف مع المركز الرابع. يقدم الباهر وحضر الشعاري بحر ناصر بن بداح بن مناحي الدوسري. قادما الان يقدم حضوره وعمران القادم مع يوسف بن عبيد اسناني الجهني. يقدم لنا عمران، ولكن عودة الى من يتقدم، عودة اليك يا سامي. من يقدم الذيب يا بن سعود مع امتار قادمة، امتار صعبة. قادما حرب احمد بن لافي بن فالح البلوي. قادم الباهر قادما في هذه اللحظات شعار ابو نايف. يقدم الباهر. الله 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 على الامتار القادمة، ولكن ناصر بن بداح يقدم الابداع مع المركز الاول. عاد الذيب، عاد سامي بن سعود الحويطي مع الذيب والباهر والامتار الاخيره الخطيره المثيره. الباهر ولكن شعاري بن بداح يقدم التميز دائما في كل الانطلاقات وفي كل اللحظات. مشكور يا ناصر يا بن بداح يا الدوسري من قدم لنا هذا الابداع. بحر من ابحر في ابحار النواميس على هذا التميز. مشكور يا بن بداح. المركز الثاني قدم الاداء الكبير الباهر عيد بن عواد الحمري البلوي. ثالثا الذيب سامي بن سعود الحويطي. رابعا متابعينا الاعزاء كان مرضي عبد العزيز بن مهدي بن سلمان العقيلي العطوي مع المركز الرابع. خامسا عمران هو الحاضر. يوسف بن عبيد بن مسلم الجهني. متابعينا الاعزاء تهانينا لمالكي بحر ناصر بن بداح الدوسري. مشكور يا بن مناحي على هذا التميز الكبير. دقيقتين 18 ثانية 99 جزءا من الثانية.